السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو خاص بلا ماكرو إيكونومي ديال السيمستر 2 اللي إن شاء الله عندي فيه الكوريكسيون ديال واحد ليكزيرسيس في التي دي ديال البروف خديجة العيساوي ديال الفاكولتي دو سيونس جريديك ايكونوميك اي سوسيال أكدا الغابة FSGS أكدا في الرباط. دونك هاد ليكزيرسيس ديال لو موديل ASLM والموديل كينيزيان. دونك اكزيرسيس لي بزاف ديال لي ستوديون كيقراو في لا فاكولتي ديال أكدا لقاو صعوبة باش زعما يعرفوا الطريقة باش يجاوبوا عليه بالمو. دونك ان شاء الله نحاول انني نشرح لكم مزيان هاد ليكزيرسيس. دونك بالنسبه للكوريكسيون ديال ليكزيرسيس غنديرها في دوز ايبيزود. ايبيزود الاول غنخدم فيه ليكزيرسيس الاسئله الاولين، وداكشي اللي بقى نخدمو في الايبيزود الثاني. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو حيت الاغلبيه كيقول لك فيديو طويل شويه كيكلفهم. دونك غنحاول انني نقسم هاد الكوريكسيون اون دو بارتي. دونك عندنا on considère une économie fermée régie par les relations suivantes. Donc عندنا la consommation keynésienne, fonction de consommation keynésienne, T les recettes fiscales ou les impôts, عندنا aussi l'investissement, voilà formule ديالو. عندنا L1 la demande de la monnaie pour motif de transaction et motif de précaution. L2 هو la demande de la monnaie pour motif de spéculation. بالنسبة G, les dépenses publiques ou M, l'offre de la monnaie ou la masse monétaire sont des variables exogènes. Donc, السؤال الأول définir les équations de la courbe ES et LM. Donc, نبداو question 1. Donc, بالنسبة la courbe LM ou la courbe ES, donc غنبداو بالcourbe ES. La courbe ES concerne l'équilibre sur le marché du bien et services. Donc la courbe ES voit l'ensemble des combinaisons, l'ensemble des points d'équilibre qui concernent le marché du bien et services. Donc l'ensemble des points d'équilibre de taux d'intérêt R et le revenu Y dans le marché du bien et services. Donc pour l'équation d'L et S, toujours كتكون Y كتساوي C زائد I زائد G. دونك هذه الطريقة باش كنخدمو ليكواسيون ديال ES. السؤال دابا نشوفو لا كورب LM. La courbe LM نفس الطريقة l'ensemble des points d'équilibre de taux d'intérêt et le revenu du marché de la monnaie, le marché monétaire, le marché de la monnaie, voit l'ensemble des points d'équilibre de taux d'intérêt R et le revenu Y sur le marché de la monnaie. نسبة l'équilibre هو M l'offre de la monnaie L1 زائد L2. هكا كنحدو l'équilibre فيه. دونك هكا نشوفو دابا السؤال الثاني. Exprimer le revenu national et le taux d'intérêt d'équilibre en fonction de T0 G et M. دونك هاد الكيستيون فيه شوية ديال الخدمة. نبداو ان شاء الله. دونك غنبداو أول حاجة ب ES. Pour ES قلنا بأن l'équation هي Y C زائد I زائد G. هكا كتكون l'équation ديال ES. دونك Y C غنعوضوها بداكشي اللي عندنا اللي هي 0.6 Y دي زائد 100. 0.6 Y دي زائد 100
زائد اي لانفستيسمون هو ناقص 8000 ار، دونك زائد ناقص 800 ار زائد 50 ناقص 800 ار زائد 50 زائد جي ما عنديش القيمه ديالو، دونك غنخليها بحال هكا ونخدم بها. دونك عندنا هي 0.6. دابا إكغيك دي هي إكغيك موان تي، دونك زائد 100 ناقص 800 عفوا 800 ار، هادي غير 50، 800 ار زائد 50 زائد جي ار غير 800 ار، دونك إكغيك هي 0.6 إكغيك ناقص. دابا تي نعوضو تي بالفونكسيون ديالها، ها هي تي 0.4 إكغيك زائد تي زيرو، 0.4 إكغيك، دونك غتكون 0.4 إكغيك زائد تي زيرو. 100 زائد 50 هي 150 ناقص 800 ار زائد جي، دونك إكغيك حسبو هادي، دونك 0.6 إلا حيدنا إكغيك ناقص 0.4 إكغيك ناقص تي زيرو، حيت ناقص مع زائد تولي ناقص، زائد 150 ناقص 800 ار زائد جي، دونك إكغيك ناقص 0.4 إكغيك يعني 0.6، غتكون عندنا 0.6 إكغيك ناقص تي زيرو زائد 150 ناقص 800 ار زائد جي، دونك إكغيك 0.6 هي 0.36 إكغيك ناقص 0.6 تي زيرو زائد 150 ناقص 800 ار زائد جي، دونك عندو إكغيك، هاد إكغيك عند إكغيك يعني إكغيك ناقص 0.36 إكغيك غتساوي لينا ناقص 0.6 تي زيرو، يعني يبقى لهنا ناقص 0.6 تي زيرو زائد 150 ناقص 800 ار زائد جي، دونك هادي غتخلينا 0.64 إكغيك غتساوي لنا ناقص 0.6 تي زيرو زائد 150 ناقص 800 ار زائد جي، دونك يعني إكغيك غنقسمو هادو على 0.64 كلهم غنقسمو، يعني دونك غتخلي لنا هنايا ناقص 0.9375 تي زيرو زائد 50 مقسوم على 0.64 عطاتنا 234.375 زائد 234.375 800 ار عطاتنا 1250 ار، عندنا جي على 64، دونك هذه هي ليكواسيون ديال اي اس نحتفظوا بها، هي رقم 1. دابا غنمشيو ل ام. قلنا ام كتساوي ال واحد زائد ال جوج، ام ما عنديش يعني ام غادي تساوي ال واحد هي 0.2 إكغيك زائد ال جوج اللي هي ناقص 1500 ار، ناقص 1500 ار، دونك يعني ان ام كتساوي 0.2 إكغيك ناقص 1500 ار. حنا بغينا إكغيك يعني ان 0.2 إكغيك، دونك غتساوي ام زائد 1500 ار، يعني ان إكغيك
نقسمو على 0.2 يعني غتخرج لنا 5 ام زائد 1500 نضربوها في 7500 ار. هادي هي جوج. دونك السؤال راه باقي ما جاوبناش ليه. السؤال قال لك exprimer le revenu national taux d'intérêt d'équilibre en fonction de T0, G et M. Donc les conditions d'équilibre, هو IS خاص يساوي LM، يعني أن الفونكسيون ديال IS اللي خرجت لينا فيها ناقص 0.، دونك نتأكد عاوتاني من الحساب ياك ما غلطت، 0.6 مقسوم على 0.64 هادي 375. نسيت واحد السبعة ما درتهاش هنا، 9375. دونك كون عندنا ناقص 0.9375 تي زيرو زائد 234.375 ناقص 1250 ار زائد جي على 0.64 كتساوي ديال يعني 5 ام زائد 7500 ار. خاص هاد إكغيك كتساوي هاد إكغيك، إي إس كتساوي إل إم، يعني إكغيك كتساوي إكغيك. دونك غنحسبو دابا حددنا ليكيليب. دابا نمشيو للسؤال رقم 3. السؤال رقم 3 نحسبو فيه دابا هادشي. السؤال رقم 3 هو عطاونا تي زيرو كتساوي 90، عطاونا ام كتساوي 400، عطاونا جي زيرو ولا جي كتساوي 675. دونك غنجيو نعوضو، يعني غنعوضو هنا كل حاجه بقيت تي زيرو، نعوضو جي ونعوضو ام. يعني الا عوضنا تي زيرو دونك ناقص 0.9375 نضربوها في 90 غتعطينا ناقص 84.375 زائد 234.375 ناقص 1250 ار كتبقى هكا، والجي نشدو 675 نقسمو على 0.64. دونك هادي تعطينا هذا الرقم كبير شي شويه، نخلوها هكاك نيت زائد 675 على 0.64 ابخي نحسبوها. ام 400 يعني 5 في 400 هي 2000 زائد 7500 ار. دونك غنديرو الكالكول، يعني غنحسبو عندنا ناقص 84.375 زائد 234.375 غتعطينا 150 زائد 675.0.64 ناقص 1250 ار كتساوي 2000 زائد 7500 ار. دونك ار غنجمعها مع ار، يعني ان هاد 150 زائد 675 على 0.64 ناقص 2000 غتساوي لنا 7500 ار زائد 1250 ار. دونك غنديرو الكالكيل هادي واش غتخرج لينا. خرجت لينا ناقص 795.31 كتساوي هادي تساوي لنا 8750 ار. دونك ار غتساوي هذا مقسوم على هذا. دونك عندنا ناقص تخرج لنا ناقص 0.09، يعني عندنا طو دانتيغي نيجاتيف، يعني هاد لو طو دانتيغي هو ديال
ديال تقريبا 9%. طو دانتيغي نيجاتيف، ناقص 9%، طو دانتيغي نيجاتيف. دونك هنا كتلاحظوا بان خرج لنا واحد لو طو دانتيغي نيجاتيف. راه لو طو دانتيغي يقدر يكون نيجاتيف، سيرتو في لوكال اللي كتكون مثلا واحد لو بيي كتفينونسي باغ دي طو اللي هما نيجاتيف. المهم هذا ممكن تكون، ولكن على حسب المعطيات ديال التمرين. دابا التمرين اللي حطت هاد الاستاذه هكا داير، خرج لنا هاد الريزلطا هكذا، يعني هي جو بونس كدرت دي دوني هما الياتوار بحال هكا، ما تاكدش من داكشي ولاحظتو. دونك دابا نجاوبوا على السؤال، هو كالكيلي لو ريفوني. دونك اكسبريمي لو ريفوني ناسيونال، فيغ لابليكاسيون نيميريك، يعني نحسبوا دابا إيكغيك لو ريفوني ديكيليبر. دونك إيكغيك حنا عندنا أن ليكواسيون ديال ال ام هادي 5 ام هي زائد 7500 تي، دونك هي قلنا فيها 2000 زائد 7500 في ار، يعني نضربها في 0.09 ناقص. دونك إيكغيك لو ريفوني ديكيليبر نحسبوها وخرجنا لي إيكغيك هو 1325. دونك هذا هو لو ريفوني ديكيليبر ديال هاد ليكونومي هادي. نحسبو دابا تي شحال كتساوي. تي عندنا هي 0.4 في إيكغيك في 1325 زائد تي زيرو. تي زيرو راه عندنا هي راه عطينا تي زيرو هي 90. هذيك الفورميل الاولى اللي عطاونا في الاول، هاد لا فورميل الاولى نعوضو إيكغيك بداكشي اللي خرج لينا. دونك تي يعني 0.4 فوا 1325 زائد 90 يخرج لنا 620. السؤال رقم 4، كاركتيريزي لا سيتياسيون بيدجيتير. دونك لا سيتياسيون بيدجيتير، solde budgétaire هو les recettes moins les dépenses. solde budgétaire les recettes 620 و les dépenses راه عطينا 675، تخرج لنا ناقص 55. دونك عندنا solde budgétaire اللي هو déficitaire. علاش؟ لان ملي يكون solde budgétaire نيجاتيف راه كيكون ديفيسيت، اما كيكون solde budgétaire هكا كيكون بينيفيس ولا اكسيدون، كنستعملو لو تيرم ديال اكسيدون. دونك هذا بوغ لي كيستيون 4. بقاو لينا لي كيستيون الاخرين، لي كيستيون 5 6 7 8 نخليهم حتى ليبيزود الثاني ان شاء الله. دونك الى اللقاء.